La quantité de matière d'une espèce chimique représente le nombre de moles de cette espèce dans l'échantillon considéré. Elle s'exprime en moles. أي la quantité de matière هي شحال عندي من مول ديال هذاك العنصر في واحد ليشانتيون وكنحسبوها بالمول. العلاقات ديالها اللي كاينين هما هذه الاولى الثانيه الثالثه الرابعه والخامسه. نفهموا بعدا شنو هو المول. عندنا واحد العدد ديال لي موليكول ديال H2O. وحده من هاد لي موليكول هي هادي. الا خدينا 3 هما هادو، خدينا 20 هو هادو، اللي حسبنا نلقاو 20 وحده، خدينا 100 غنلقاو هاد العدد هذا. الا خدينا هاد العدد كامل ديال لي موليكول H2O اللي كيمثل ليا 6.02 في 10 أس 23 موليكول ديال H2O. الا خدينا هاد العدد ديال لي موليكول ديال H2O تنقولوا خدينا مول ديال H2O. اي حاجه كناخذوا منها هاد العدد كتكون عندي مول ديال داك الحاجه. مثلا خدينا هاد العدد ديال لي موليكول، اي عندي مول ديال لي موليكول. خدينا هاد العدد ديال لي زاتوم، مثلا غنقول بان عندي مول ديال لي زاتوم. وهكذا خدينا جوج في هاد العدد ديال لي موليكول، يعني عندي جوج مول ديال لي موليكول. يعني هاد العدد اللي هو 6.02 هو اللي كيمثل ليا لو نومبر افوغادرو اللي كيمثل ليا المول. الا رجعنا لي غولاسيون ديالنا، الا كانوا عندي مثلا النومبر ديال لي زاتوم اولا لو نومبر ديال لي موليكول، الا قسمناهم على النومبر دافوغادرو اللي كيمثل ليا المول غنلقى شحال عندي من مول. ندوزو للعلاقه الثانيه. الا كانت عندي لا ماس، عندي الكتله الاجماليه، وقسمناها على الكتله ديال مول اللي هي لا ماس مولير، الكتله ديال مول واحد، غنلقاو شحال عندي من مول. كذلك الا كان عندي الفوليوم وقسمنا على الفوليوم مولير اللي كيمثل لي الفوليوم ديال 1 مول، عندي الفوليوم توتال قسمنا على الفوليوم ديال مول واحد غيعطيني شحال عندي من مول. ندوزو للعلاقه الاخرى. هذه علاقه غنيه عن التعريف، خصكم تكونوا حفظتوها، اللي هي لا كونسونطراسيون في الفوليوم. والعلاقه الاخيره اللي هي لا ريلاسيون ديال لي غاز بارفي، حيث ان بي هو البريسيون، في هو الفوليوم، الار هي واحد لا كونستانت اللي كيعطيوها لنا، والتي هي طومبيراتور كتكون عندنا بالكلفين. نمروا الان طابلو دافونسمون. هذه هي الكا جينيرال ديال الطابلو دافونسمون. هنا كتكون عندي ليكواسيون ديال لا رياكسيون، هنا ليطا دو سيستيم اي الحاله البدئيه والوسطيه والنهائيه، وهنا لافونسمون يعني شحال تفاعل. في البدايه اي في اللحظه انيسيال ما كيكون تفاعل ليا والو. في الحاله الوسطيه كيكون تفاعل لي واحد القدر اللي كنرمزو ليه بالاكس، وفي الحاله النهائيه كيكون تفاعل لي الاكس اف، اي اقصى حاجه ممكن تفاعل فيها هي اكس فينال. ديال الاشاره ملي كتكون عندي لا رياكسيون توتال اي فيها سهم واحد كتكون اكس فينال هي الاكس ماكس. في هذه الخانه كنديروا لا كونتيتي دو ماتيير، اي هادشي اللي كنعمروه هنا كنعمروه بلي كونتيتي دو ماتيير ديال هاد العناصر اللي عندنا. كتلاحظوا في اللحظه البدئيه باقي ما بداش التفاعل، شنو كان عندي في داك الاناء اللي غيكون فيه التفاعل؟ في البدايه كانت عندي غير الكونتيتي دو ماتيير ديال هذا اللي غيتفاعل ولا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا اللي غيتفاعل. هنا الحاله اللي حافظها كلشي هي 0 0. علاش كنديروا 0 0؟ ملي ما كيكونش عندي هذا العنصر وهذا العنصر في البدايه ما عنديش، ديك الساعات عاد نديرو 0 0. الا كانوا عندي غندير لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا العنصر وغندير لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا العنصر. ندوزو ليطا انترميديير. في الحاله الوسطيه كيكون تفاعل ليا اكس، اي هاد لا كونتيتي دو ماتيير هادي غيمشي منها واحد الجزء اللي هو في هاد الاكس هادي. كذلك بالنسبه لكونتيتي دو ماتيير في الحاله الوسطيه ديال العنصر بي راه هي هادشي اللي كان عندي في البدايه ناقص، غنحيدو منه داكشي اللي تفاعل اللي هو هاد البي هادي في اكس. بالنسبه للنواتج راه هو هادشي اللي كان عندي زائد داكشي اللي نتج اللي هو سي اكس. كان عندي هاد العنصر غنخليه، ما كانش عندي ما يكون عندي غير سي اكس، يعني كيكون كيساوي 0. نفس الشيء بالنسبه للدي، هو هادشي اللي كان عندي في البدايه غيتزاد عليه داكشي اللي نتج اللي هو دي اكس. كان عندي هاد الشيء في البدايه غنخليه، ما كانش عندي راه يكون كيساوي 0. وفي الحاله النهائيه راه نفس هاد الشيء
غير هنا كتكون اكس اف، يعني اكبر كميه الماده اللي ممكن تفعل ليا من ا ومن بي باش تعطيني سي و دي. اي هذا العنصر هذا غينقص منه الأ في الإكس إف، وهذا العنصر هذا غينقص منه ب في الإكس إف، وغينتج ليا سي إكس إف اللي غيتزاد ليا على داكشي اللي كان عندي في البداية. إلا ما كانش عندي غتكون كتساوي ليا زيرو. نفس الشيء بالنسبة لعنصر دي.